السلام عليكم، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ بخير؟ صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اول حاجة كتشوف الفيديو خلي معك واحد j'aime وتعليق، وشكرا بزاف على المشاهدة. عربية جديدة من فيرونا، دابا ولفتوا معايا فيرونا. اول حاجة facture طبعا باش كتشوف الثمن والحاجة اللي جات لك. الساشيات حتى هما كيجيبوهم كتيب حيتاش بدلوا الكتاب. وها المنتوجات ديالنا. طلبية صغيرة لكن غنشاركها معكم طبعا. هذا شامبو الاطفال اللي هو gel douche وشامبوان 2 في 1. الطبق اللي جبتو ما فيهش المواد الضارة بالنسبة للاطفال، الناس اللي كتخاف على وليداتها كتشري الحاجة اللي مزيونه. هذا الدكتور سونتي. عندنا هذا الغسول الوجه البشرة اللي sensible حساسة، فيها الاعشاب، صحي، pharmacie، يعني شي حاجة اللي صيدلية ماشي عشوائية. هذه كريمة الناس اللي عندهم les varices، العروق، الدوالي كيقولوا لهم بالعربية، اللي مشكورة بزاف وقلنا نجربوها. طلبوها لي الناس بغاو يجربوها، ان شاء الله باش نرد عليكم النتيجة طبعا مع الاستمرار ودائما علامة الصيدلية. قلنا هي هذه. هنايا شنو عندي هنايا؟ هذه ال vernis دفري شو على لون كان خطير. هنايا كاين الريسي، ريسي مزيون، انا غنوريه لكم في الكتاب. لكم الشيته ديالو. شي رقيقه كطلع الشفري مزيان وعاد صحية، يعني عاد لا زيت اركان. المهم كتشري شي حاجة كتعرف شنو كتعمل لعينك، حيت العينين ما معاهمش اللعب. وهذه fond de teint، هذه fond de teint كتخلي brillant. كيف هادشي انا نوريها لكم في الكتاب. الى دابا هادي الطلبيه، الى جبتي هاد الطلبيه كاملة هادي وهادي كتجيبو بواحد الثمن رمزي، كيجي مع هاد ال commande على حسب شحال النقط فيها. غنوري لكم هاد البرودويات هنايا الاثمنه ديالهم في الكتاب وديالاش. les varices اينو ها هو، عرفتي واقيلا الكتابة غتجي مقلوبة. هادي 119 درهم، جل الدوالي بخلاصه العلقة والكستناء الحصان، هي هادي. شنو اللي عندنا دابا؟ شوفوا الريسي، هذه مسائل ملمع للوجه لإضفاء الإشراقة ناعمة خفيفة. هاد الكريمة هذه 59 درهم هي هذه. الريسي هو هذا 79 درهم، شي حاجة مزيونة. هو هذا. باقي هذا. هادي هي هادي 35 درهم. هادي مزيونه مزيونه بزاف على الضفرين. شامبوان ديال الاطفال 59 درهم، وهذا شامبوان وجيل في نفس الوقت. صافي هادشي اللي عندنا. غاسول 69 درهم، غاسول ديال الوجه. وصافي من بعد غنصور لكم فيديو كامل على هذا الكتاب هذايا، شنو المنتوجات اللي فيه. ولهنايا غنكون واقيلا ساليت ال commande ديالي هذا النهار هذا. كنتمنى يكون الفيديو عجبكم. اللي بغات تسجل فيرونا مرحبا بها، ما عليها غير تواصل معايا بكل فرح. بغات شي حاجة انا نخلي الانستغرام ديالي تما، تدخل عليا وغادي نجاوبها. هذا شوفوا شحال فيه د الميل. بالنسبة للتاريخ، التاريخ باقي فيه 270 د الميل، يعني نتينا بوحديتك غادي يصبر لك. شامبوان فيه 300 د الميل. ايوا هادشي اللي كاين. هذه هي ال commande ديالي اليوم. مرحبا بكم. فيرونا ما تنساوش like واشتراك. وقولوا لي كيفاش كيجيو لكم الفيديوهات ديالي، نوعية الفيديوهات اللي كتعجبكم، واش ملي كنشارك معكم هادشي كيعجبكم الحال. حيت الفيديوهات ما عليهمش المشاهدة طالعه، ولكن كاين الخير تبارك الله، شوية بشوية كيطلع. قال لك قطرة قطرة كيحمل الواد. وهذه هي الدنيا، شوية بشوية. ما ان شاء الله، حيت دابا بزاف د المنتوجات ما بقاوش، عاد كيعمروا stock، وملي غيدخلوا غادي نكون ان شاء الله بحال bain douche تقوم. بزاف الناس كيستناوه يدخل، وانا واحدة منهم، حيت مزيون بزاف بالتجربة. كنتسنى في اي لحظة يدخل غادي ندخلو ان شاء الله. بزاف الحاجات اللي مشكورة بزاف هاد الشركة هذه، على حسب العلامات الصيدلية اللي فيها، وكتجي مختبرات عالمية اوروبية، يعني فيها الجودة. الا ما نفعتك شي طبعا ما غضرك شي. كاين شامبوان القشرة اللي داوه الناس وشكروه بزاف على التجربة، داوه وعاودوه. كنصح به اي واحد عنده ديك المشاكل في شعره، يعني ما يبقاش الواحد سامح في راسو، يهتم براسو ضروري. مع الوقت كيزيد يصعب عليه الامر، اللهم الواحد يفتش على راسو من الاول. ايوا نخليكم، السلام عليكم، بقاو على خير، سلامه.